الحب. إذا بتيجي تقولي له يا حبيبي يا حبيبي، حب هي مش بس الحب، يعني الحب العشق، الحب للأرض، الحب للطبيعة، والحب كمان للإنسانية. الحب. بتيجي بتقول لي إلهام أنا عندي مشكلة، كل يوم لما باجي بدي أنيم أولادي بكون هلكانة هلكانة تعبانة، ما مصدقة وانت يناموا، باجي أنا بتغسل وبخلص وبعشيهن وبصير بدي أخليهن يحسوا قديش أنا بحبهن، ببلش أغطيهن، بتعرفوا 3 4 بيجي ولد من الأولاد هيك بكل وداعته وعينيه هيك بتصير تحبيني ماما. لسه هاي وقتها وهو بتعرفوا هيك كل وداعته، طبعا بحبك، يلا كيف بديش احبك؟ يا ربي يا حبيبي، ولك يا عمي طلعيها هيك ما هو عم بغمض لك بعينيه، طلعيها. هسه ثاني جمعة كنا دورة لمجموعة، ثاني جمعة اجت ام بتقول لي الهام لو ضلت مثل ما بدك اتفقنا، قلت له طبعا يما بحبك وبحبك وبحبك، فاجا ولد من الاولاد قال لها يما بتحبيني اكثر من فاطمة. الاطفال بتفوتك بمحلات اللي انت لازم تتحدي نفسك، بتفكر هي انه لا جدول الضرب 2 في 2 4 3، لا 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 فيش لها جواب، انت اسا وكل خيالك هذا الجميل اللي انا بدي اخليه يعيش بامان، بدي اخليه يكون سعيد، بدي اخليه يكون مبسوط، بدي اخليه مثل.